صلاة الفجر النوامين هذولي اللي كبروا الوسادة ترى الشيطان بال في أذانيهم وعقد على أذانيهم 3 عقد. نم أمامك ليل طويل، ويقوم وهو سيء النفس خبيث النفس ما له وجه وراحت منه ذمة الله. أما ذاك اللي قام وفز وتوضأ وانتهض ومشى في الظلمات وتحمل البرد ودخل المسجد وصلى، هذا في ذمة رب. اليوم شيبان وكبار وشباب ويسخر في فراشه ما يصلي ولا يعرف، بال الشيطان في أذنه وضيع صلاته ويجي يقول يا رب يا رب. وين تجي هذه صلاة الفجر؟ أما المساجد فهي اليوم عامرة كأنها من قصور الفرس والروم، وما يصلي بها إلا مؤذنها أو الإمام ولكن دون مأموم. أنا لا يأس ولا أقولها لك الناس، لكن عندنا مشاهد مؤلمة لما تطلع الفجر ما ترى إلا 4 5 6 صف بينما الحي فيه عشرات.